صباح الخير البنات، صباح النور والسرور، صباح الربح، صباحكم كيف ما تمنيتوا ان شاء الله. صباح الصحة والعافية، صباح الزين زينكم ان شاء الله حباباتي. هاد الصباح كنهضر معكم وانا سي اون روت بوغ الي فيغ دي ماغازان، سورتو الي فيغ ان بتي تور ا اكسيون. صافي تري لونطون ما شفتوش، سورتو كو دابا صافي 10 جور حلوا لنا لي ماغازان اونفون. مشيت la semaine dernière, le lundi dernier, mais bon, il y avait beaucoup de monde, il y avait la queue حتى la porte du centre commercial, directement demi-tour. Anna, j'arrive pas à supporter ملي كيكون الناس بزاف. Donc هاد الصباح même s'il fait très froid, j'ai pris du courage ومشيت نوريكم داكشي اللي طحت عليه ونوريكم شنو خديت انايا اون فان كونت. اون بارطاج انصومبل لي زاسيوس اللي عندنا، المشتريات، لي بونز اوكازيون، ومرحبا بكم في القناه ديالي. شوفوا لي البنات، هاد الجو يفي تري فخوا وخديت لي كوراج. جو مي سوي دي صافي تري لونطون ما كنخرج، سورتو اكسيون سي تري رار اللي كنمشي ليها مع الخدمه والدراري والدار. سي با ايفيدون كو جو مي تروف ان بتي مومون. اون جينيرال كنمشي لي لاندي، مي بون صافي لونطون ما درتهاش. مشيت اليوم يفوزي تري فخوا جون 2 دوغري. قلت نشوف شنو كاين، جو بارطاج افيك فو الا لقيت شي حاجه كوم سا، الا لقيت هميزات اكسيون كتبغي الواحد يمشي ليها مره كوم سا يلوب ريان دو تو. مي بون كونط اون نا با لو شوا اون في افيك وصافي. تبعوا معايا ونشوفوا شنو كاين. ان شاء الله نلقى حاجه مزيانه اللي تعجبني وتعجبكم اي اون لا بارطاج. ما تنسوش البنات تدعموا القناه ديالي، تضغطوا على الزر على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا ابوني لايك كم سا فين ما كندير حاجه جديده تقدر توصلكم، وكم سا تشجعوني حتى بلي لايك باش نكمل ونزيد لقدام ونشارك معكم مواضيع جديده. سي بون البنات، قربنا نوصلوا، نتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. فوالا البنات، احنا دابا في اكسيون. لا بروميير دي شوز اللي بديت بها هما لي كادر. لقيت بليزيور موديل دو كادر. باغ اكزومبل هذا تقدر ديري فيه 3 فوتو لا بلوس. كاينين بزاف ديال لي موديل كلهم زوينين. سكي بيان سي كو في لي موديل تقدري تلقاي لو فون ديال لو كادر تلقايه سور لو نت. vous pouvez vous inspirer directement de l'application Pinterest. كتلقاي فيها تصورات زوينين كيطلعوا عليك فريمون موان شير. vous choisissez ce que vous voulez, vous l'imprimez et c'est vraiment le top du top. شوف لي هذا حتى هو il est trop bon. en plus le prix c'est pour هذا 2 euros et quelques. خديت لكم plusieurs modèles comme ça, vous pouvez faire votre choix. هذا c'est un cadre شويه كبير. وهذا اللي عجبني بزاف. vous pouvez l'utiliser comme cadre famille, c'est-à-dire دير فيه لي فوتو ديال toute la famille, des photos souvenirs تحطو في الدخله ديال الدار في لو سيجور. زعما فريمون حلو بزاف، عجبني هذا. هاد لو كادر حتى هو il est je pense à 2 euros et quelques الا عقلت. شوف شحال زوين. سي با شير، تقدر تحطو في لو صالون. هنايا pour les trucs de cuisine مشيت les pots des épices ولا des recettes ولا des poudres. لقيت plusieurs modèles. كاين هذا اللي عجبني بزاف و جو بونس ناخذ منه. لقيت هذا اللي الغلاقه ديالو اون بلاستيك، وهذا حتى هو. دونك كاينين هاد لي 3 موديل 3 زوينين. في لي بريزونطوار كاين هذا زوين بزاف. en plus il est lourd, c'est vraiment lourd. ولقيت او ميم طون لي بلاطو العاديين اللي كيكونوا دائما في اكسيون، معروفين باكسيون. هاد لي بلاطو اللي سوا كنديروا فيهم دي بارفان دي بوجي، كل وحده كدير فيهم كيف ما بغات. اون جينيرال كيجيو زويونين في المنظر. ما هاد البريزونطوار سالا معايا فريمون il est trop beau، على حسب ان غاتو كيجي زوين. شوف لي النقشه ديال هذا حتى هو اوريجينال، فريمون اوريجينال. وهادو اللي كاينين بزاف اكسيون كيكونوا دايما توت فاصون كيدور ليهم ديما لو غياسور. نجيو دابا لي بوجي كاينين بزاف اكسيون.
وكل وحده ولودور اللي كتعطي كتقدري تلقاي بالتفاح بالتوت بالزعتر ميم كاينه وحده بالقرفه دونك اي لي بري سون تري انتريسون و اسكي بيان سي كو كديروهم وقت ما بغيتو سا ابيز اون ميم طون كاين كيخليو الريحه زوينه ميم كيسيون دو ديكوراسيون كيجيو زوينين كيهبلوا ما شاء الله هذا بور لي فيت لقيتها اون دوري اون ارجونتي اي اون بلون غنحاول نوريهم ليكم دابا كيجيو زوينين في المنظر في هاد لا بيريود دي فيت الناس اللي كيحتفلوا بهم فريمون حلوين بزاف سوا كتاخدي من كل كولور سوا كدير ان ميلونج اون بليس لو بري سي 1.29 ça vaut le coup هادو سي لي سونتور دو ميزون سي دي سونتور دانتيريور كاينين بزاف و سكي بيان في اكسيون عندك toujours le choix donc هذا il est à 4 euros et quelques mais bon je l'ai déjà utilisé ما عجبنيش اليوم غناخد هذا je pense pour voir كيف داير كاينين دوطر اللي راكم كتشوفوا فيهم دابا لو بري سي انتريسون سي 2 اورو اي كالك 3 اورو هذا كاينين بالجازما كاين بالفريز كاين دي سونتور ديال النعناع بون كل مره كنحاول نغير وكل مره كناخذ وحده حتى كنطيح في وحده اللي كتعجبني وديك الساعه صافي كنبقى معاها شحال ديال الوقت حتى كطلع لي في الراس هادو دي سونتور اللي كيداروا في الحوايج سوا في الدريسين ديالك سوا في وسط الحويجات اللي كيسون ديجا بليي باش كتخلي توجور في لو لانجيل كتبقى واحد الريحه زوينه دونك صغيورين يسون 45 سنتيم ولا 46 سنتيم دونك كتحطهم وسط الحويجات في لي غيرلاند لا بيريود دي فيت لي غيرلاند ils sont toujours là ils sont pas chers du tout الناس اللي كيحتفلوا بنويل كاين ça fait toujours plaisir aux enfants donc tout ce qui brille كيعجبهم et le sapin الناس اللي كيعجبهم انا هاد العام ان شاء الله je pense pas le faire parce que je serai pas ici en France donc غنكونوا فامي ان شاء الله في البلاد هذا لالا سي تري اوريجينال سي دي برودوي دو بروبرتي دي ديتاشون توب معروفه بهم اكسيون هادو كنجربهم مازالين عندي مي بون غناخذ لو تروازيام اللي غنوريكم دابا ابارامون il est bien c'est un détachant وهادو سي دي فوزونغل كاينين اون بليزيور موديل لقيت هاد المره لقيت كو هاد لو روز كاين هاد لو نوار افيك غيور بلانش ما عجبنيش بزاف وكاين ان troisième plutôt rose jaune pour الناس اللي كيبغيو هاد لي كولور بزاف انا عجبني لو بروميير mais bon je pense pas le prendre هاد المره فوالا البنات انا دخلت دابا ونوريكم شنو خديت من اكسيون دونك اللي عجبني مزيان هو هاد البريزونطوار شوف لي كيف دايره عرفتي راه فريمون ثقيله دونك خديت منه زوج لو بري ديالو سي 8.95 الواحد دونك انا عجبني وكنت شحال وانا كنقلب عليه ديجا وما لقيتوش فاسيلمون لقيتهم في علي اكسبريس لقيتهم ديجا 11 ولا 12 اورو وما زوينينش بزاف دونك خديت اون ميم طون هاد لي بو ديال لي زيبيس تا هما دونك هادي فيها 4 ب 1.80 جو بونس زوني لان توت فاصون جو كونتي شونجي لي بو اللي عندي ديال لي زيبيس خديت منهم 3 خديت هاد لو كوفري غنحلو معاكم شوف لي كيف شحال زوين فوالا et voilà donc بلاصه ديال لي باك ديال لي براسلي زوين بزاف وعاد كاين لتحت دونك فريمون زوين شوف لي ميم لا كولور انا جي بري هاد لا كولور باسكو هي اللي عندي في لا شومبر ا كوشي فوالا avec le petit détail دونك كيف ما قلت لكم خديت en même temps هذا بورسونتور d'intérieur
وي ليسونسيال غنجربوا ونقول لكم كيفاش داير واش زوين ولا لا. اي ابخي هاد لو برودوي سي ان ديتاشون je l'ai jamais utilisé كيعاودوا لي عليه مزيان دونك غنشوف كيفاش داير جو تيانغي او كورون. قال لك كيحيد لي تاش بارتو ميم في لو لي ديال الدراري الا كانت شي تاش ولا حاجه كيحيدها. اي فوالا ولي بتي ديتاي لي بوب كورن باسكو عندي الدراري كيعجبهم لي بوب كورن دونك فيت في كيصوبوها غير راسكم في الميكرووند والقهوه ديالي كتعجبني. هاد لي بتي ديتاي وصافي. نتمنىكم على خير وبخير ونتمنى هاد الجوله عجباتكم وان شاء الله مره اخرى نديروا ان بتي تور سوا في اكسيون ولا بلاصه اخرى. السلام عليكم بون جورني واللهم يسر ويجعله نهاركم مبارك مسعود ويجعلني خفيفه على قلبكم ان شاء الله. مع السلامه.